اللي فيصل هذا نزيه deuxième. يعتب لي في الطفل مسكين. هو يقول. واش نقول اخويا؟ واش راح نقول لك؟ هو نزيه وحده. يعني نزيه قرا صح. واش بيه؟ طباخ يا الله لا صعب كنت الله قوية يلا بدل خلاص. سخانة في بلادكم اخويا. ماشي بلادي يا خويا، راني من بلاد الناس. عندي la famille وعندي هذه اللي خفت منها. السوسم كان تروح بالوجه. عندي l'option حنايا ما نعرفوهاش. لبسو لبسو. بالرجل يا خويا. بنين رياض المعن راك تغسل من comme d'habitude ولا معن؟ المعن اللي حاجتك. ريطها الدحمانية.